شو هالشعرات الحلوين حاططي لهم بلسم ما هن هيك ناعمين. اي خالي ليش هيك عملتي وجعتيني؟ لا تاخذيني يا قطقوطه، بالظاهر علق طرف خاتمي بشعرك، ما شاء الله. وكان شو هالشعر مثل غزل البنات يغزل عين، مثل حرير الأز شلال عم يكرش على كتافك كرش، مو مثل كنتي الحمارة مرت صبحي هديك العين تصيبة، شعرها مثل شباشيل الدرة، دائما نافش من قدام ومخربص من ورا، لا وبتشكلي بقرعتها وردة حمرا لا تقرفي، لا وشعرها مزيت ومدهين ما بينبل بالمي اوام مثل شعر الجوار. شو هالحكي؟ معقول؟ انت شوفي وش مخداتها دايما مليانين زفر وفشاشي من راسها، كأنه نايم على المخدة راس بيتنجان بيض العجل مقلي. خدي ريما اكسري لي هالجوزة بسنانك، لأن أنا بحب آكل قلب الجوز مع القهوة. إذا بتريدي تاكلي جوز في عنا مكسر وخالص، جابهم أبو غانم مشان المكدوس، والله بيض مثل الثلج. والله فلا بتنهضي يا أم غانم. ولو مشان واجبك أم صبحي. لك يا أختي جوزاتي معي، ليش الشهونة؟ افتحي تمك ريما، افتحي، لك افتحي، لك شوفوا شوفوا أنا بتحشش جوزة بتمها وهي بتطلع بأمها. ماشي الحال ماما، ماشي الحال، هيك بدها أم صبحي. ريما هاتي هاتي الجوزة، شايفتك لأنه ملبكة بكسر الجوزة، خدي هي البنت هي صغيرة لأنه تمك مثل خاتم سليمان.